أهلا بك مشاهدنا الكريم، وحلقة جديدة من آخر إنذار. هتفت الناس وقالت: حياة، حرية، كرامة إنسانية. بيني ما بينك كان في بعض التجاوزات، يعني أنا بتكلم كمصري عندنا في مصر، تحس إن الإنسان بلا كرامة. حق الناس إنهم يطالبوا ويقولوا كرامة إنسانية. تعالوا مع بعض نشوف حاجة كده، شوية مناظر، حاجة كده من واقع الكلام اللي كان بيحصل، ونعود مرة تاني للحلقة الحلوة دي عن الكرامة الإنسانية. وين حقوق الإنسان؟ أهلا بك يا دكتور عادل مرة تاني. أهلا. إزي حضرتك؟ ازيك انت يا اخي بس؟ الكرامة الإنسانية، يعني في الثورات اللي حصلت في الشرق الأوسط كان في مطلب، يعني تحس إنه مطلب يعني عادل، أو أقل يعني مطالب الحياة إن الواحد يعيش مواطن كريم. وحضرتك يعني أنا أتذكر يعني إنه كان في ناس تهان، كان في بعض التجاوزات من رجال الشرطة. طبعا في ناس محترمين جدا جدا جدا، وفي ناس أصدقائنا، يعني أنا أعرف ناس يعني أصدقاء شخصيين ليا من رجال الشرطة، ناس محترمين. لكن كان في بعض التجاوزات اللي تفقد الإنسان كرامته دون أي وجه حق. يعني أنا مثلا أتذكر واحد دكتور زميلي كان موجود في محل بتاع واحد ده محل ذهب، وبعدين المحل ده اتسرق. الشرطة أول واحد شكوا في الدكتور، وخدوه وأهانوه وضربوه عشان يعترف، وبعدين قالوا له لا سوري أنت بريء. حاجة يعني ما فيهاش أي نوع من الكرامة. الناس نادوا قالوا عايزين كرامة. إيه رأي حضرتك؟ رأيي انه عشان كده الدول الغربية والأوروبية وأمريكا اتقدمت ليه؟ لأنها أعطت الإنسان كرامته. إنسان ليه احترامه وليه تقديره من الله، وهم قدروا، لأن الدول دي كانت مسيحية أساسا، فأعطوا كرامة للإنسان اللي الرب قدره وميزه حتى عن بقية الحيوانات وعن حتى بقية المخلوقات. يعني صعب جدا ان الواحد كرامته تتهان، وكمان بدون وجه حق. يعني لو انا غلطان واتهانت كرامتي اقول لك يعني انا السبب، لكن لما يكون واحد بريء بنسبة 100% ويهان ويعتبر انه متهم الى ان يثبت عكس ذلك. ده انت حضرتك لو رحت مثلا بلغت عن حادث، يعني ماشي في الشارع بالعربية بتاعتك على الطريق السريع، لقيت واحد مثلا ضربة عربية،
رحت الأقرب اسم شرطة أو اتصلت أو رحت مستشفى وبلغت يا جماعة في واحد مصاب، هيقولك ثواني أنت رايح فين؟ أنت متهم، واثبت إنك مش أنت اللي أصبت هذا الشخص إلى أن تثبت براءتك. وحضرتك تدخل في سين وجيم وإهانة، يعني برضو الكلام ده ما كانش كويس. شوف يعني معنى كلامك يا أخي باسم إن الشخص البريء اللي مكرم تتهان كرامته، لكن تعالى اعكس الصورة. الشخص اللي هو المهان اللي بلا كرامة يجي للمسيح يعطيه كرامة. أنت بقى عايز يعني تاخدنا في حتة حلوة كده تنسيني ما حبيبي ما الهم. فيش حاجة تعزي آه مش البشر ولا أفضل البشر، آه لكن تعالى شوف ربنا بيقول إيه. لما نقرأ مزمور 8، لما داود العظيم يطلع كده يشوف بالليل يقول كده إذا أرى سماواتك عمل أصابعك، إيه العظمة بتاعتك دي؟ وبعدين يبص لنفسه ويبص لينا يقول من هو الإنسان حتى تذكره، مش بس تذكره يعني يجي على بالك، أو ابن الإنسان حتى تفتقده. يا رب أنت ممكن بعظمتك وجلالك ومجدك تفكر في الإنسان الحقير ده؟ ده مش كده وبس، وتفتقد وتنزل تدور عليه. وكمان إيه ده، لو داود كمل 1000 سنة أو أقل وشاف إنه الإله ده مش بس بيفتقد الإنسان، ده بيموت من أجل الإنسان. بيحط كرامته، يسوع قدم كرامته عشان يدينا كرامة. يقول ايه داود؟ يقول ايه داود؟ ادي تقدير ربنا للبشر، بمجد وكرامة كللته واقمته على اعمال يديك. عارف مرة قريت حاجة يعني هتستغرب لها في الشرق بتاعنا برضو. مرة كانت في فلسطين. مرة كان يعني حصل قتل حوالي يمكن 150 شاب، اي اللي هي اللي تعرف غزة والاسرائيل. فعارف مرة واحد سياسي كبير بيقول ايه؟ بيقول مش مشكلة. انا استغرب، مش مشكلة ازاي؟ قال لك مش فقدنا 1500 شاب، اتولد في نفس الفترة 3000 طفل. فانا فكرت قلت دي لا هي مثلا كتاكيت ولا ارانب، ده بني 1500 نفس غالية بشرية. شوف هم بيقدرها ازاي، انها زي حسبة 2-1. يعني ارخص حاجة بقي الانسان، ارخص حاجة عند الناس. في الثورات اللي حصلت اللي انت كنت بتتكلم عليها في تونس، مات مش عارف حوالي يمكن 200 ولا 300 حاجة زي كده. مرة واحد مهم قوي قبل ما يتشال قال لا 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 ولا 300 ولا حاجة، دول يا دوبك 120 ان شاء الله حتى لو واحد. ما واحد رد كده في اللي بيكتبوه في الفيسبوك، قال له يعني ال 120 دول ولا حاجة، لازم يبقوا 300 عشان تتحركوا. شوف الرب يسوع قدر النفس البشرية الواحد. فكرتني واحد زمان كان ليه خناقة مع مراته وبعدين كان بيضربها، فبقول له انت قال ضربتها 5 مرات، قال ما حصلش ما ضربتهاش غير مرتين بس. كأنه يعني ايه طالما مرتين يبقى ما اهانش كرامتها. ده يعني لما ده اساسا يقول لك اللي قالوا 5 كدابين. انا ما ضربتش مراتي 5 مرات، انا ضربتها مرتين بس. طب ده راجل طيب وجدع يعني. طب حضرتك بقى هندخل بقى في الجد بقى، طالما انت قلت يعني عند الرب يسوع الكرامة، مش كده حضرتك؟ يعني انا فهمت من كلام حضرتك انه انا اتبع الرب يسوع الاقي عنده الكرامة ويدهاني. في آية بتقول كده؟ عندي الغنى والكرامة، دي في أمثال 8. عارف زي واحد بيقول لي يلي من غير كرامة، يلي بتجري ورا الناس، يلي بتمد ايدك للبشر، أيوة. يلي مستني ده يشجعك وده يقول لك كذا، مش هتلقى. تعال عندي، تعالى لي، عندي الغنى والكرامة، قنية فاخرة وحظ. يا سلام، يعني اللي يجي للرب يسوع عنده كرامة وكمان يبقى محظوظ. تمام. يعني يقول لك ده فلان ده محظوظ. طب لكن انا على ارض الواقع حضرتك، انا يعني احيانا كتيرة بحتار يعني اتباع الرب يسوع ليهم كرامة ولا مهانين؟ فاهم قصدك. يعني بص حضرتك، بولس الرسول قال كده: انتم مكرمون اما نحن فبلا كرامة. الى هذه الساعة نجوع ونعطش ونعرى ونلكم وليس لنا إقامة. فين بقى حضرتك الكرامة في اتباع المسيح؟ ده اللي بيتبع المسيح بياخد على قفاه وبتهان كرامته. وهجيب لك أمثلة كتير لو حضرتك عايز. دايما في أحيان كتير. طب التلاميذ أخدوهم وضربوهم وجلدوهم،
كويس. في ايه بقى يعني حضرتك كرامة في واحد يعني عشان بيبشر بالمسيح يتمسك ويتجلد ويتضرب؟ في ايه اهانة اكتر من ان بولس وسيلة ابرياء، والسجان في اعمال 16 خدهم وحطهم في السجن الداخلي ووضع ارجلهما في المقطرة، وقبل كده ضربهم بالعصي. واحد بيتضرب، واحد محترم حضرتك يتضرب بالعصي ويتحط في السجن وتقول لي كرامة؟ كمبدأ عام يا أخ باسم، الواحد ما دقش طعم الكرامة إلا مع المسيح، لأن قبل كده كنا مهانين بسبب الخطية. إذا اتمسكت في حاجة أو إذا حد شافك في وضع مش مظبوط بتحس بالمهانة ويقول لك إيه ده؟ يا إيه دي ده؟ فضيحة. طيب، لكن مع المسيح بقى في احترام. يعني أنا بكلمك شخصيا، الناس اللي حتى عيلتي اللي كانوا واحنا صغيرين كانوا يجنبوا ولادهم، يقول ما تمشيش مع الجدع ده عادل النصح ده. بعد بعد كده بقوا ايه يقولوا طب ما تيجي تقعد مع الولاد بتوعنا، تعال اقعد مع البنات بس كلمهم. فحسيت ان الرب ادانا كرامه. في الشغل نفس الحكايه، كان يقول لك لا ده ما بيكذبش، ده مظبوط، ده مش زي اي حتى واحد مسيحي، دي كرامه. اه لكن اذا سمح الرب باني اهان من اجل اسمه، هنا بقى دي حلوه قوي قوي. ليه بقى؟ انا بشاركه في الامه. هو اتهان اتهان. طيب يعني عشان نحسب حساب النفقة كويس، اه يعني لربما واحد يقولك أنا هتبع الرب يسوع طالما عنده كرامة، وتلاقيه تاني يوم يعني اتهان من أجل اسم المسيح، يقول إن إحنا خدعناه. لا، واحد مره في قال دي لي، وفي دي. ماشي، اه واحد مره قال لي من اللي جم للرب اه من دين تاني، قال لي احنا بنحط في اعتبارنا حاجه اسمها الاهانه. لو ما حطيتش دي في اعتباري هفاجئ بيها احيانا. زي ما الرسول بطرس بيقول ايه، خلي عندكم نيه الالم. نيه الالم مش لازم يتقال. مم. فقال لي اذا ما دخلنا السجن او اتشدينا وكلمونا وضربونا مش عارف ايه، دي احنا حاطينها في البرنامج، ودي هتبقى فيه فرح، احسبوه كل فرح يا اخوتي حينما تقعون في تجارب متنوعه. قال لي لكن لو ما جاتش خير وبركه، انا مش بجري وراها. فاتذكر مره واحد كان مش حاطط في اعتباره دي، فلما اتسجن بسبب انه مسيحي. اه اتهان، اتهان اتهانت كرامته. لانه ترك حاجه دين كان هو فيه وجه للرب يسوع. هو زعل قوي مع ربنا، قال له ايه يا رب؟ فالتاني ده قال له هو المفروض يحط في البرنامج بتاعه ان في ممكن اتألم واهان من اجل اسم الشخص العظيم يسوع المسيح. طب عشان كده حضرتك أنا سألتك السؤال، مهم. عشان اللي هيتبع الرب يسوع يحسب حساب النفقة، مهم. إن ممكن تهان كرامته. مهم. يعني واحد محترم يترمي في السجن، واحد محترم يتضرب، يعني الكرامة تهانت. بس في نقطة، بس ما هي اه مش دي القاعدة العامة. يعني شوف، إن كان يجب تحزنون يسيرا، أنا عايز أقول حاجة، أنا أحط في الكفة دي الأفراح والتعزيات والبركة والمجد اللي أنا حاسس بيه. والمجد أقصد الأبدي. أقصد والمجد الأبدي ده اه قصدي كشخص اه جه اه من خارج المسيحية. وحط في الكفة التانية حبة ألمات، ومرة اضطهاد، ومرة مش عارف عيلته طردته أو إلى آخره. أنهي الكفة الأتقل؟ طب ماشي، الأتقل للمجد. لكن طب هسأل سؤال تاني، هل ممكن الواحد حتى وهو بيهان، لأنه حاسس إنه بيهان من أجل شخص عظيم ومن أجل هدف عظيم، شاعر بالقيمة في ذاته وشاعر بكرامة حتى وهو بيهان؟ دي حصلت مع التلاميذ. اه التلاميذ بقى اللي انت بتقوله حصل حرفيا. اه مسكوا التلاميذ اللي بيشهدوا عن المسيح، يعني ما بيعملوش حاجه غلط. اه وبعدين مش انتوا في حريه تعبير يا جماعه؟ الايام الرومان يعني في حريه، كان عندهم حريه تعبير. طب احنا بننادي باسم المسيح، قالوا ما قلنا لكم ما تجيبوش سيره الاسم زي من زمان زي دلوقتي. طيب راحوا منادين اكتر، راحوا مسكوهم وجلدوهم، ده رؤساء الدين. كويس. عارف يقول مش لك كويس ايه؟ طبعا. مم. يقول لك ايه؟ فخرجوا فرحين. فرحين، هم متلسوعين ومضروبين ويمكن في جلدهم متعور، لأنهم حسبوا مستأهلين أن يهانوا من أجل اسمي. طب أنا هرجع لك تاني، يعني حضرتك في أسئلة كتيرة جدا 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 عن اللي يتبع الرب يسوع، ليه كرامة ولا ملهوش كرامة؟ هرجع لك تاني حالا. ماشي. أيها المشاهد الكريم، الناس نادوا وقالوا عايزين كرامة، وخادم الرب بيقول لنا ده في كرامة أعظم عند الرب يسوع. أنا اختلفت معاه في الرأي، قلت له لا، ده اللي بيتبع الرب يسوع بيهان وبتضيع كرامته أحيانا كتيرة.
هتضيع كرامته ولا هو مكرم؟ يكرم هنا ولا يكرم هناك عند الرب يسوع؟ ده اللي هنشوفه بعد الفاصل القصير. أهلا ومرحبا بك عزيزنا المشاهد مرة تاني في آخر إنذار. قبل الفاصل كنا بنتكلم عن الكرامة الإنسانية. الناس كان بتدور بتقول كرامة، يا ناس عايزين كرامة إنسانية. تعال نشوف مع خادم الرب مرة تاني إيه موضوع الكرامة الإنسانية. أهلا بيك مرة تانية يا دكتور عادل. اهلا. قبل الفاصل يعني كنا شوية مختلفين مع بعض كده ولا مش مختلفين؟ يعني في الاخر بنتفق بس ما احنا يعني حضرتك أنا قلت لك إنه أنت قلت لي مع المسيح كرامة، وانا جبت لحضرتك امثله عمليه من كلمه الله انه اللي بيتبع المسيح احيانا كتيره بيهانوا من اجل اسمه، اما هم فذهبوا فرحين لانهم حسبوا مستاهلين ان يهانوا، لكن يعني فيها اهانه. فازاي فيها اهانه وازاي هم ذهبوا فرحين؟ كان ده اخر كلام حضرتك بتشرحه لينا، ازاي اكون فرحان رغم اني انا مهان. انا فاكر الرب يسوع مره اتكلم انجيل لوقا اصحاح 12 على الموضوع ده بالظبط، بيتكلم على الكرامه اللي نفقدها مع البشر واللي كرمنا بيها ابونا السماوي، لما بيقول لهم هيحصل، هيمسكوكوا وهيهنوكوا وتوصل الى انهم يقتلون الجسد. طب وبعدين يا رب؟ قال برضو ما تخافوش. ليه؟ قال لانه انا عايز اقول لكم انتوا غاليين جدا عند الاب. اقول لكم شعور رؤوسكم جميعها محصاه، شعر راسي محسوب. قال 5 عصافير تباع بفلسين وواحد منها ليس منسيا، فأنتم أفضل من عصافير كثيرة. يعني إيه يا رب؟ قال لي يعني حتى لو أهنت من البشر أنت مقدر عند الله الآب. حتى لو ضغطوا عليك عشان تنكر معرفتك بيا، لا اعترف بيا، لأن أنا هردها لك فوق، هعترف بيك قدام ملائكة أبي الذي في السماوات. انا حضرتك مقتنع جدا ان فوق في كرامه غير عاديه. وهنا في إحساسك بالمجد، إنه الآب بيقدرك، وإنه أنت غالي على المسيح قوي. دي في جرعة معينة داخلية بنحس بيها بس. حتى في الإهانات إحنا يعني اللي بيكلمك برضو مر بحاجات زي كده طبعا. ما لما اهان يعني بفضيحه، حاجه تكسر لا نشكر ربنا وتخلي الواحد تكسر القلب وتخلي الواحد يحط وشه في التراب. لكن لما يهان من اجل حاجه عظيمه وشخص عظيم وهدف عظيم، يحس انه يعني بيعمل حاجه ذات قيمه حتى لو فيها اهانه. مش كده حضرتك قصدك تقول؟ اللي انت قلته بقى، شوف هترجمه لك في آية. لا يتألم أحدكم، ده الرسول بطرس بيقول، كقاتل أو سارق أو متداخل في أمور غيره. ما تتألمش، لكن إن كان كمسيحي يعني شخص مرتبط بالمسيح فليمجد الله من هذا القبيل. ليه بقى؟ لأن كنت بتألم بحسب مشيئة الله، روح المجد والله يحل عليكم. يعني وأنا بتألم في تحس بروح مجد عظمة، أحس بأنه يا سلام يا رب، أنت اديتني الشرف ان انا اشاركك في الامك زي ما انت اهنت واترفضت وكنت بلا كرامه حتى في وطنك. هي دي اللي انا عايزها. ايه هي؟ يعني هو نفسه اهين، وهو نفسه يعني ليه كل المجد، اقبل قدميه، وانا بقول انه يعني كان بدون كرامه وهو كانسان هنا على الارض.
ده في حتى ايه في ايه يعني اكتر حضرتك من انه قالوا عليه انه مختل العقل؟ ده حتى في بلده، اللي عارف ليس نبي بلا كرامه الا في وطنه. ايوه. راح بلده، يعني انت عارف. طب انت يا بلده شجعيه، شجعيه، ده من عندك. اه بصوا له قالوا ايه؟ مش ده ابن النجار؟ هم كانوا متهيألهم انه ابوه يوسف. حته النجار ده مش ام مريم اه الست الفقيره الغلبانه دي؟ اي نعم قديسه، بس يعني ايه مين ده؟ ايه ده؟ فكانوا يعثرون بيه. عارف هو نفسه رد قال لهم بقى حتى في وطني ما فيش كرامه. انا هقول لكم حاجه، حتى في الارض انا مش مستني كرامه. طب يعني ده يعني قالوا انه مختل العقل. مره قالوا به شيطان، سامري وبه شيطان. مره قالوا انه ببعلزبول رئيس الشياطين يخرج الشياطين. مهم. رب المجد اللي عمل كل المعجزات واشبع الجموع واقام الموتى، اتقال عليه هذا الكلام الصعب جدا جدا. اقدر اقول لحضرتك اهين. فانت ازاي حضرتك بتقول لي انا اتبعه ويبقى عنده كرامه؟ دي ما هي ده دي. انا بتبع واحد مهان. دي النقطة الرائعة اللي هي أنا قلت لك روح المجد والله هيحل علينا. ايوه. نمرة واحد. نمرة اتنين، إيه أروع من إنك تحس إنك ماشي وراه في طريق آلامه؟ إيه أروع من إنه زي بولس بيقول إيه؟ لا أعرفه. رسالة فيليب أصح 3، لا اه أعرفه. حلو، عرفته يا بختك. قال لي وقوة قيامته، إيه العظمة دي؟ بس اللي جاي صعب، وشركة آلامي. مهم. إيه بقى؟ ما بلاش دي يا رب. قال له لا، عايزك تدوق نفس الآلام، مش الكفارية اللي على الصليب، لك اللي أنا دقتها، رفض وإهانة وسجن، وشركة آلامه متشبها بموته. احنا بنحط في البرنامج بتاعنا وبنقولها لكل واحد: إذا بدأت تتبع يسوع، فإن كان يسوع العالم قبله هيقبلك، إن كان العالم رفضه هتترفض. بس يعني كده كده احنا اتفقنا مع بعض. الاول كنا زي الحمد شيء لله يا يعني أخ باسم. احنا انت قلت لي يعني مهم. مجد مجد مجد. قلت لك لا، في اهانه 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 وفقد الكرامه. انت بقى حضرتك يعني حليت المعادله الصعبه دي. ما أنا مش عايز أزعلك. يعني اه. في اهانه وفي فقد الكرامه، لكن في نفس الوقت هنا في كرامه، مهم. يعني تقدير من الله لينا. وكمان في المجد الابدي في كرامه تمام، دي حقيقة. عظيمه دي حقيقة. جدا. طيب ايه رأي حضرتك في المرنم اللي كان جاي من القرى البعيدة وقال: لما رآني الناس في الحال التي أيوه. قد سرت فيها ها هنا يا منيتي، من دون ميل للورى وتلفتي، حكموا علي بأنني ذو جنتي، يعني مهم. مجنون. يا حبذا بك يا يسوع جنوني. وانا اعرف ان حضرتك بتحب الترنيمة دي جدا. وبحب الجنان ده. مش هو بيقول اه يا حبذا بك يا يسوع جنوني؟ انا مره كنت قلت العدد ده، ما انا مش برنم بس بقول. اه قلت لهم يا رب تتجننوا بالطريقه دي. اه. يعني قالوا على المسيح كده انه مختل العقل زي ما انت قلت مره. وقالوا ان ذاك المضل. طيب وقالوا على بولس انه مجنون. اه قال ان كنا مختلين، قالوا له اه انت مختل لانك دايما مسبي في حب يسوع وكثرة الكتب تحولك إلى الهذيان مرة طيب قالوا. عارف قال ايه؟ ان كنا مختلين فلله، اه وان كنا عاقلين فلكم. اه. الحقيقه اللي عارف من احيانا من كتر الفرح والسلام الناس يقولوا ده اتجنن، ده مش عايش في الدنيا. حصل مع حضرتك؟ يعني مفيش مرة اتقال عنك انك خدت قرار جنوني؟ مش هسألك ايه القرار يعني عشان ايوه. مش هزنقك اكتر من كده. لكن مفيش مرة الناس حواليك قالوا عليك، سوري يعني، ان حضرتك مجنون او هذا القرار ايوه. قرار جناني؟ اكتر من مره. اه. بس بشكر رب من اجل الجنان. ما تحبش تقول موقف فيهم ولا حاجة؟ يعني كذا حاجه، يعني من ضمنهم التفرغ طبعا كان. اه بوزيشن كبير يعني وفي شركة انترناشونال، وبعدين تسيب وتخدم الرب يسوع. يا عم انت هتعمل ايه؟ ده انت مجنون ولا ايه؟ بس ما كنتش مجنون. عارف ليه؟ لان خدت بوزيشن اعلى، تكون عبد ليسوع احسن من اي مركز تاني في انا العالم. قصدي رأي الناس يعني. اه طبعا ما هو على فكره يقول لك انه الروح يحكم في كل شيء. كورنثوس الاولى. الروح يحكم في كل شيء وهو لا يحكم فيه من احد. اه يعني ايه يحكم؟ يعني يميز. يقول لك هي دي كده، لكن يجوا التانيين ما يقولوا له لا غلط، يقول لا لا يحكم فيه من احد، لان هم ما عندهمش اساسا حكمه. اه. انا بحكم بحسب روح ربنا والمجد المسيح. طيب حتى اذا شافونا مجانين
فيا حبذا بك يا يسوع جنوني. طيب حضرتك يعني هدخل كده في حتة يعني لذيذة. الواحد في العالم لما يعني يتفضح، يعني واحد يقول لك اتمسك في تحرش جنسي او في حاجة كده يعني فضيحة، وكل الجرايد تكتب عنه، ويفقد هذا الإنسان كرامته. مهم. أنا شايف بقى في حتة حلوة جدا عند الرب يسوع في تعامله مع الخطاة. م. لما جابوا له مثلا حضرتك واحدة زانية أمسكت في ذات الفعل، واحدة مهانة، واحدة فقدت كرامتها، أنا شايف إنه عاملها بكل احترام وكل تقدير، ودي حاجة تدعو إلى العجب. م. إزاي بقى الرب يسوع يحترم واحدة زانية أمسكت في ذات الفعل؟ دي بقى انت كده دخلت في منطقة تانية رائعة. يعني مش بس بيدي للمؤمن كرامة، ده بيحترم الخاطي، بيديله فرصة. عارف يقول ايه؟ ان كنا ونحن اعداء قد صلحنا مع الله بموت ابنه، فبالاولى كثيرا ونحن مصالحون نخلص بحياته. ده بولس بيقول كده، بيقول ده واحنا اعداء ادانا كرامة. الست دي بالذات حاجة. عارف انا دايما كل ما اقرا القصة دي يا باسم افتكر اللي بيتعمل في النوع ده لما يمسكوه ما انا في بقول بره لحضرتك يعني المسيحية. لو اتمسك او واحده اتمسكت ويعني وخصوصا كمان في الشرق الاوسط في حاجه زي كده، فضيحه بجلاجل يعني. يا ريت فضيحة وبس. اه خارج المسيحية بتقرا حاجات وبتسمع حاجات شنيعة. ما يمسكوا واحدة ويحفروا لها حفرة ويحطوها ويبتدوا يضربوها بالطوب ويردموها. وليه حضرتك انا اعرف آه. ناس مسيحيين آه. ومش مؤمنين لما في العيله بتاعتهم تحصل حاجه زي كده ممكن يعني ممكن تصل الى قتل هذه الانسان. مش مسيحيين بقى، يعني مسيحيين بالاسم. المهم فضيحه. ما عرفوش شخص المخلص. لكن تصور انت، نرجع تاني للست دي. لما جابوها له بحالتها امسكت وهي تزني اهي في ذات الفعل، حتى الرب ما رضيش يبص لها. يقول لك بص لتحت كده وقعد يكتب ليه؟ مش عايز حتى يجرحها، يحرجها بنظرات الإدانة. ايه ده؟ ايه العظمه دي؟ وفي الآخر قال لهم ما انتوا أحسن منها، احنا عايزين نتخلص منها. قال لهم وانتوا؟ قالوا لا، الراجل يعمل زي ما عايز، بس دي سألوا له، قال لهم من كان منكم بلا خطية فليرميها أولا بحجر. عارف هو بيقول كده؟ سقطت الحجارة من إيديهم وسقطت الحجة وطلعوا خزيانين، لأنهم ليهم خطاياهم وليهم علاقاتهم القذرة تحت حتى عنوان ساعة الدين. طب وبعدين اللي عملوا معاها بقى ايه؟ هنا بقى الروعة. أول حاجة هي مكسوفة وبصة في الأرض، وبعدين قال لها يا امرأة، هي مش قادرة ترفع رأس، أما دانك أحد؟ يا امرأة يعني زي ما احنا بنقول كده في بالعربي كده، يا مرة يعني يا ست مرة كده، لا ولا لا ايه لا يا لا امرأة لا دي لا. يعني ايه؟ شوف يا امرأة، أنا بلغتنا احنا يا مدام يا ست. يا ده تكريم جدا جدا. اصل في مصر يقول لك دي واحدة مرة يعني حاجة كده. لا لا لا، يا امرأة دي ده الرب قالها للعذراء القديسة مريم. يا امرأة مالي ولك. ده قالها في نفس الإنجيل اللي هو فيه موضوع المرأة دي، اللي هو أصحاح 8 أصحاح 2. مرة قال للعذراء مالي ولك يا امرأة، يعني قال للقديسة العذراء مريم يا امرأة، يعني يا سيدة يا فاضلة. ما دي زي لغتنا احنا السيدة فلانة أو السيدة، أو احنا بنقول بلغتنا احنا يا مدام. فعارف ما قالهاش يا زانية يا خاطية، يا امرأة أما دانك أحد؟ قام بصت كده حوالي، أول مرة ترفع راسها لفوق. لا أحد يا سيد، بس أنا خايفة منك أنت الديان. قال لها ولا أنا أدينك، اذهبي ولا تخطئي أيضا. عظمة. ده يسوعنا، قمة الكرامة. شكرا للرب. أيها المشاهد الكريم، يلي حاسس إنك أنت عايش في الخطية والنجاسة وكرامتك مهانة، تعال عند الرب يسوع. تعال هتلاقي عنده كل احترام وتقدير، هتلاقي عنده الكرامة الحقيقية. ما خبيش عليك، ممكن تهان بس من أجل اسمه، ممكن تتألم بس من أجل اسمه، ودي هبة وعطية. لكن حتى لو اتألمت، حتى لو اتهانت كرامتك، هتحس كده وتشعر انك انت بتهان من أجل شخص عظيم ومن أجل هدف عظيم. تعال للرب يسوع، تعال قبل فوات الأوان. تعال، هو هيعززك، هو هيكرمك. بيقول لك صرت عزيزا في عيني مكرما
وأنا قد أحببتك. وإلى حلقة جديدة من آخر إنذار، ربنا معاك.